عليكم الدراري، مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا جديد الدراري ديال ال gaming. فيديو غيكون فيديو خيالي ما يمكنش. كونامي شنو حطات عاوتاني وتحديث جديد اللي دارت راه هربان. المهم الدراري، قبل ما نبداو ما تنساش ديك subscribe، لايكات، partage، كومونتيرات، اي حاجة قديتي ديرها ديرها. وما تنساش هي القناة ديالي الثانية ديال اليوتيوب ديال صناعة محتوى ديال كره القدم، دخلوا وتفرجوا. وهو الانستغرام ديالي، دخل وتفرج ودير ديك abonner تماك وشوف استمتع بهذا الفيديو هذا راه هربان. بدلات التصويره تاع PES Mobile، درت فيها التصويره هذه ديال كاس العالم اللي فيها ميسي ولامين يامال، وفيها المنتخبات، فيها المنتخب ديال البرتغال وفيها المنتخب ديال الارجنتين، المنتخب ديال اسبانيا، المنتخب ديال تركيا، وزيد عليه حتى المنتخب ديال البرازيل اللي فيه نيمار. وبزاف ديال الحوايج دارتهم كونامي في هذا التحديث هذا الجديد ومزيانين الدراري. واول حاجة حطات لنا pack اسطوري اللي فيه كرويف وجوردي البا، ما عقلتش على. المهم هذا هو ال pack اللي تحط، ما عقلتش على هذاك شنو هو. ومزيانه، وحطات لفه مجانية فيه، وحطات حتى باكات ديال المنتخبات بحال المنتخب ديال البرتغال مع المدرب ديالهم مارتينيز، وال pack ديال المنتخب ديال الانجليز مع المنتخب ديالهم توماس توخيل. 2000 coins، 2000 coins الا بغيتي تجيبهم. حطات باكات ديال ال coins وبزاف ديال الحوايج. الباكات ديال ال coins ممكن انك تاخذ 10 coins على كل جوج ماتشات ولا ثلاثة ماتشات، او على كل دخول دخلتي من بعد واحد المدة للعبة. وزيد عليها انك ممكن تاخذ جيرارد، هاد جيرارد هذا اللي حطات كونامي تا هو، وهاد 200 coins اللي حطات تا هي ممكن انك تاخذها، ولكن باش تاخذها خاصك تكون لاعب 5 ديال الماتش مع الدراري ديال دربكم او لا شي واحد كتعرفو. ولكن اي واحد لعبتي معاه ما يمكنش تعاود معاه، خاصك تلعب مع واحد اخر باش تلعب معاه 5، ديك الساعة تاخذ هادشي كامل. ولكن باش تاخذ اللفة ديال كرويف، بزاف منكم غادي يدخلوا لل pack ما غيلقاوهاش. باش تاخذها تبع معايا الخطوات اللي غنعطيك في هاد 2 دقائق هادو، وغادي تعرف كيفاش تجيب اللفة باش انك تسبيني فيها ويجيك الزهر ديالك. يقدر يجيك شي لاعب من ال pack ديال كرويف، ويقدر يجيك كرويف براسو. انا جاني كرويف من اللفة، ولكن تبع معايا الطريقة باش تعرف كيفاش تجيب اللفة باش تسبيني بها وانت وحدك ديك الساعات. يلا تبع. حاجة كتدخل اللعبة هنايا، كتجي الاضافات، كتبرك على اضافات هنايا، كتجي الدعم، كتجي الترقيات مميزة، كتجي لهاد ادخل رمز الهدية، كتجي لهنا كتدخل هاد الكود هذا اللي غادي نعطيك بالتفاصيل. كدير هادي، كتدخل هاد الكود هذا، e صغيرة كما هو، F Q هاو connect، وكدير OK وكدير تاكيد، وغيدخلوك وغادي يعطيوك الهدية. كاين اللي غادي يدخلوه للمتصفح ديال جوجل وغيدخل الكود في واحد البلاصة، كاين اللي غادي يدخلو غير هنا وغادي ياخذ اللفة المجانية ديالو. كدير تاكيد وكيعطيوك لفه مجانية. انا déjà خديتها، داكشي علاش ما عطاوهاش ليا ديال كرويف. ومن بعد كتمشي كتدخل تدير عاوده، كتدخل لل pack، عفوا اسمحوا لي، تدير عاوده كتدخل لل pack ديال كرويف، وراه كتجي هنا كتلقى اللفة المجانية ديالك كتاخدها. انا راه déjà خديتها، داكشي علاش ما بانتش تماك. كتجي ال pack ديال كرويف كدير وكتاخد وكتشوف زهرك واش يجيك شي واحد. انا راه جاني كرويف، انا جاني كرويف بلفه مجانية. ها هو كرويف، كندخلو هنا تشكيله، ها هو كرويف. انا راه عاودت PES من à zéro، راه déjà كنلعبها، راه غير انا اللي عاودتها من à zéro. هذا ما كان الدراري، نشوفكم الفيديو الجاي. الله.